الاخوان، درت واحد la recherche معمقة في المشكل ديال الهلال من البارح وانا كنقلب، ولقيت واحد le site. هذا واحد le site فيه les données astronomiques exactes ومديور من طرف فرنسا، يعني كيعطيك التصاور ديال la lune، ديال القمر، كل ثانية كل ثانية كيديروا la mise à jour ديال التصاور ديال القمر. وقال لك اسيدي اليوم غادي تبان la lune، ياك؟ la partie المضيئة اللي غادي تبان اليوم 1% اليوم. ورجعت اسيدي البارح وقال لك البارح impossible تشوف والو، حيتاش اصلا l'illumination 0%، ما فيها، ما يمكنش تشوفها بالعين مجرد لا بتيسكوب، حيت اصلا ما كايناش الاضاءة هنايا. donc 0% اليوم، 1% غدا، 3% et cetera et cetera وهي غدا. donc قال لك اسيدي هنايا تعطيك كاع التفاصيل و les détails و la distance بيننا وبين القمر وداك الشيء كامل. donc هاد le site سميتو Lunopia ومضمون، c'est un site fiable فيه جميع les données astronomiques exactes، وهذا الشيء كما قلت لكم 100% gratuit، وتلتقطوا لك كل ثانية تصويره باش يعطيوك les détails ديال la lune. voilà.